البنات، انا فرحانة بزاف. بغيت نشارك معكم الفرحة ديالي والخلصه ديالي. انا عاد جيت من البنكه، خرجت الخلصة ديالي ديال شهرين، وصراحة الله والله القسم البنات فرحانة بزاف بزاف بزاف. داكشي علاش بغيت نشارك معكم هاد الخلصة. تبارك الله ما شاء الله، اللهم زيد وبارك. كنت كنتمنى البنات غير 100 درهم، 100 درهم كنت كنتمناها، كنقول شكون اللي يعطيها لي 100 درهم كل شهر راه غتعاوني. دابا الحمد لله انا في وسط وليداتي، خدامه من داري من تليفوني، ووصلت لهاد الخلصة كاملة. اللهم لك الحمد البنات، ما بقى ناقصني حتى شي خير. اللهم لك الحمد البنات، كانت ظروفي صعيبة بزاف بزاف. اللهم لك الحمد البنات. البنات هذا نداء لكل امراة، كل امراة جالسة في دارها، ما عندهاش كيفاش دير، تخرج تخدم وتخلي وليداتها ومحتاجة وظروفها صعيبة، تنضم لينا المجموعة ديالنا وتاسها وتغير حياتها. البنات والله العلي العظيم هاد الشركة مباركة وفيها الخير وفيها الخير الكثير اللي تقدري انك تغيري حياتك، وغير من دارك وغير من التليفون ديالك. هاد الفضل كامل لهاد الشركة المباركة، شركة ماي واي الدولية.